السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية الحمراء ألفا. معنا هنا في شكل رباعي كما نرى أمامنا. طبعا موجود في ضلعين متساويين تماما أهم، وفي الداخل في قطعة مستقيمة قسمت الشكل الرباعي إلى جزئين كما نرى مثلثين. في هنا زاوية 30 درجة، وفي هنا زاوية 20 درجة، وفي هنا زاوية 40 درجة، وزاوية حمراء ألفا. المطلوب إيجاد قياس هذه الزاوية. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا ألفا من ضمن المعطيات أيضا أكبر، لازم تطلع أكبر من 90 درجة، وهو المطلوب إيجادها ويكون زاوية أكبر من 90 درجة. طيب ابتدينا إن احنا وضعنا الأحرف هنا على الشكل الرباعي A B C D. هنا الضلعين دول متساويين، هنرمز للضلعين المتساويين هنا X وهنا X. طب واللي هنا الضلع اللي في المنتصف ده هنرمز له بالرمز Y. هنا المثلث اللي احنا شايفينه ده اللي هو المثلث BCD. هذا المثلث هتلاحظ ان في زاويتين معلومين، هنا 30 وهنا 40، يعني الاتنين مجموعهم 70. نطرح من 180 يبقى اذا الزاوية الموجودة هنا هتكون 110 درجة. وطبعا هذا المثلث اسمه BCD. هنا هناخد بقى، خلي بالك من الخطوة دي، هنبقى هنا معانا اكس على اكس اللي هو الضلع ده على ساين اكس على ساين 40، دي بتساوي واي على ساين 110 درجة. ومن هنا ممكن أقول إن الإكس على الواي بتساوي ساين 40 على ساين 110 درجة، ودي أطلع منها بالمعادلة رقم 1. المثلث اللي أعلى، المثلث الآخر، ممكن نطلع منه هو كمان معادلة، وممكن نقول إن هنا عندك الإكس على ساين 20 بتساوي واي على ساين ألفا. فبالتالي برضو لو عملنا نفس الفكرة هيكون معاك هنا الإكس على الواي بتساوي هنا ساين 20 على كام؟ على ساين ألفا، ودي هتكون المعادلة رقم 2. هنا فممكن الجزء ده يتكتب بالصورة التالية: 2 في ساين 20، 2 ساين 20 مضروبة في كوزاين 20 على كام؟ ساين 70، دي بتساوي ساين 20 على ساين الألفا. مع الاختصارات هنا دي تروح ودي ودي، وهنا دي كمان، هيكون معاك ان ساين ألفا دي هتساوي كام؟ نصف. فبالتالي هنا فعندك حلين: ألفا إما إن هي ده أول حاجة تكون بتساوي 30 درجة، أو ألفا بتساوي كام؟ 150 درجة. طب هو في المعطيات لو جيت تلاحظ إن بيقول لي هنا إن ألفا هنا كام؟ أهي ألفا أكبر من كام؟ من 90، يعني إذا ال 30 دي مستبعدة تماما. فبالتالي ألفا هتكون قياسها كام؟ 150 درجة، وهذا هو المطلوب. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.